السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. آمن الرسول بما أنزل إليه من ربه والمؤمنون كل لا نفرق بين أحد من رسله وقالوا سمعنا وأطعنا غفرانك ربنا وإليك المصير. كل آمن بالله وملائكته وكتبه ورسله. إن شاء الله. لا نفرق بين أحد من رسله. إن شاء الله. وقالوا سمعنا وأطعنا غفرانك ربنا وإليك المصير. لا يكلف الله نفسا إلا وسعها لها ما كسبت وعليها ما اكتسبت. ربنا لا تؤاخذنا إن نسينا أو أخطأنا.
كما حملته على الذين من قبلنا ربنا ولا تحملنا ما لا طاقة لنا به الله واعف عنا واغفر لنا أنت مولانا فانصرنا على القوم الكافرين. إن شاء الله. واعف عنا واغفر لنا وارحمنا أنت مولانا فانصرنا على القوم الكافرين.